ها انت كتشوف العرق وداك الشيء زوين. ايوا مزيان. حنا اسيدي. خسرنا. لا لا، ما عندي ما نتسالك، انت الله هو يبارك. النجم ديال المقابله. الخوت، صباح النور. اليوم بغينا نلعبوا واحد الماتش مع الدراري، شطر جوج. كما كتشوفوا هما الدراري بداو تيلعبوا، وانا راني غندخل شويه. هذا كاين البارد هنايا. الشاطر جوج، الاخر ديال الشاطر جوج، غادي الطريق ديال آيت علي. المهم نخليكم مع شي لقطات من الماتش اللي غادي يدوز ان شاء الله. يلا شوفوا. كما كتشوفوا ها هو الماتش سالا، ولكن الدراري خسروا، ما شاء الله عليهم. واخا خسروا لعبوا مزيان وهذا هو المهم. ها هما تيستعدوا يمشيو في حالاتهم. المهم داز الماتش زوين. اش بان لك في الماتش تاع اليوم؟ ها انت كتشوف العرق وداك الشيء زوين. ايوا مزيان. حنا اسيدي. خسرنا. لا لا، ما عندي ما نتسالك، انت الله هو يبارك. النجم ديال المقابله. انا ب 7-0 او. السي مصطفى، كي جاك الماتش؟ 7-0. مبروك الخساره، مبروك الخساره. الماتش الغزال. والله لا زوين. ولكن والله الا هو خسرتو. اللي خرج علينا. واخا لعبتو خسرتو. خرج عليك وعانيتو. ضحكني، قال لي وانا كنت ضعيف. كنت ضعيفه. السي فتاح فات، كي جاك الماتش؟ ضحك ما يقول لي. والله. والله انت كنت بنقول له. مالوش قال لي؟ خاصني 7-0. إيه. تحياتي، آخر كلمة. اخر كلمه بغيت تقولها؟ اخر كلمه، كلمه جبريل الفطور. مرحبا مرحبا، يلا نمشيو نفطروا كاملين. يلا يلا يلا. على حسابي. اش بالك اسي اسماعيل؟ يكون ربحناك بعدا بتبطلنا خسرنا قول سير بها علاش. الله يسلمك. هو يهضر. ولا. لا، هو يهضر قبيل. اخر كلمه. بالصحه والراحه، والله يكمل عليكم بالخير، سيروا معاهم.